بكاستين ونص طحين بس رح نحضر هالكمية من بيتي فور حبات القهوة، أكثر من 50 حبة. شكل كتير حلو وطعم كتير كتير طيب، بتجنن طلعت وهشة وطرية وقوامها أقرب لقوام الغريبة، بس أنا حبيتها صراحة أكتر. خلونا نعملها مع بعض. نص كاسة من السمنة أو من الزبدة بحرارة الغرفة، ونص كاسة من الزيت النباتي، 3/4 كاسة من السكر المطحون، ظرف من الفانيل، بنحركهم شوي بإيدنا، وبدنا نضيف 3 معالق كبيرة من الكاكاو، معلقة صغيرة من أي قهوة سريعة الذوبان مثل القهوة التركية. وبعدين بدنا نحط، هاي هي القهوة اللي استخدمتها، بدنا نحط 2.5 كاس طحين، بدنا ننخلهم، ضروري تنخلوا الطحين وضروري السكر يكون مطحون. هلا بدنا نلم العجينة لم ونضغطها هيك ضغط، وبنجيب صينية فرن ممدودة بورقة زبدة ونبلش تشكيل. أنا أخذتهم بالمعلقة لحتى يطلعوا كلياتهم بنفس الحجم. بتكوروها، بتعملوها شوي اسطوانية، وبالأخير بتعملوا لها جرح صغير بالسكينة. الفرن محمى مسبقا على حرارة 170 فوق وتحت سوا. أخذوا معي 12 دقيقة على الضبط، لا تتركوهم أكثر من هيك أبدا.